وسخ وروح نظر انت بالله العظيم اذا حكيت تحت. احكي لك 2008 احنا دخلنا 2008. عليكم السلام استاذ محمد. نعتذر على التاخير. حياك الله. اي فاحنا بالنسبة حياك الله بالخير. الله بالخير استاذ. الله بالخير. انا شايف محمد نعناع مو هو الي كان متهمني جزافا. تمام. ولا قدمت عليه دعوه ولا شيء. طيب. عاتبته عتاب وبعدني زعلان. متهمك جزافا. كنا قاعدين يم العبادي بحكومة العبادي، حكيت اني رؤية اقتصادية، انت بالفيسبوك كتبت. طيب. شنو هي الرؤية الاقتصادية؟ انا حكيت هسه مو وقت معاتب. هذا لا مو وقت معاتب. بال 2014 اي اتذكر. هذا تتذكر قبل واتهمت بالصفحه مالتك انه احد الموجودين. هو طبعا هي هسه مو وقت معاتب. يفترض لا يفترض المجالس بالامانات. صح لو مو صح؟ مجالس اجتماع رسمي. لا ما كان طلع الاعلام، لو اجتماع رسمي ويطلع الاعلام okay. ما كان اجتماع رسمي. وانا قلت اسمك؟ طيب انت اقول لك اللي تقول اسم؟ لا شنو؟ لا ليش انا؟ طيب خلي هاي الجزئية. دكتور محمد اعطيك دقيقة. وبعدين انت مو هدفي ولا خصمي، حتى انت هدفي، انت مو هدفي. وانت شنو؟ محمد العقيلي وانت شنو؟ انت لك بابا انت لا انت اسمعني، ايدك لا تحركها هيك. انت حركت انت لا ايدك لا تحركها هيك، واذا محركها على قبل محمد العقيل ما يتحرك عليه هيك. انا فارس بالفرسان هني، وانت تحترم نفسك، انت تحترم نفسك، انت تحترم نفسك. استهمت بالله الكريم، وسخ وروح نظر نفسك بالله العظيم. اذا حكيت تحت، اذا حكيت حكاية انا يلا يلا فاصل. والله ما اطلع، وهذا الا حاسبك عليه هذا الفعل، هذا الفعل الا احاسبك عليه. يلا يلا دروح محمد، يلا دروح، يلا دروح، انت اطلع برا. فاصل زين.